وهو اعتراف صريح وواضح منا بمسيرتهن المليئة بالعطاء والتضحيات الجسام ونكران الذات ومساهمتهن الفعالة في بناء المجتمع وتحقيق التنمية. ونحن من خلال هذه الأسماء نكرم كل النساء في كل البقاع، ونحيي المرأة في عيدها الأممي، ونقف وقفة تقدير واحترام لما قدمته من عطاء وتضحيات. ولا تفوتنا هذه المناسبة دون أن نحيي النساء المغربيات المحتجزات في تندوف، ونتوجه لكل القوى المحبة للسلام في العالم لبذل كل المجهود لضمان عودتهن إلى وطن الأم، ولنصرة مقترح المغرب للحل السلمي والعادل لقضية الصحراء المغربية. قبل الختام أود أن أشكر السيد الوالي الذي عودنا على دعمه لنا في كل المبادرات والأوراش، كما أشكر السيد مدير الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين على حسن تعاونه، وأنوه بالمجهودات التي تبذلها الأكاديمية لارتقاء بالمنظومة التربوية على مستوى الجهة، ومن خلاله أحيي النساء ورجال التعليم على اختلاف مهامهم ومواقفهم. مرة أخرى نشكركم على حضوركم وحسن الإصغاء، ونتمنى للمرأة المزيد من التوفيق والتألق، ونتمنى أيضا أن يستمر احتفالنا بالمرأة فهي نصف المجتمع، وكل عام والمرأة المغربية بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله.